pas habituée à parler en public. Oui. Je m'appelle Ismaël. Aujourd'hui, je ne vais pas parler à mon nom. Je vais parler au nom de Nabila Sagali. C'est coordinatrice nationale d'une association des handicapés. Elle n'a pas pu venir aujourd'hui parce qu'elle tient un stand pour son association au niveau de la Batimatech. Son seul souhait, c'est avoir des rangs au théâtre pour qu'elle puisse venir voir une pièce de théâtre. C'est tout. J'ai pas entendu. Des rangs pour les handicapés, parce que c'est une handicapée. Son rêve, oui. Voilà. Son rêve, c'est de venir au théâtre, et d'aller au cinéma, et d'aller à l'opéra. Elle n'a pas pu venir aujourd'hui, alors je parle au nom de Nabila Sagali. Je ne parle pas au nom de Ismaël, je parle au nom des handicapés. Alors vous les artistes, essayez de mettre la pression au théâtre, ou là où vous avez l'habitude de vous manifester, de leur mettre la pression d'avoir une structure adaptée pour les handicapés. Madame Ouassila a parlé des minorités. Alors la première, c'est les handicapés. Les deuxièmes, c'est les enfants du Sud, les habitants du Sud. Tamnaras, Djaneb, Tindo, je dirais c'est les frontières, les portes vers l'Afrique noire. Hadikel Jazair profonde. C'est ça le Jazair. Il faut penser à ces enfants-là, il faut penser aux habitants de Tamnaras. Il ne faut pas juste militer pour Alger et Annaba, les grandes villes. Il ne faut pas oublier, même vous les artistes, essayez d'aller les voir. Parce qu'ils rêvent aussi de voir une pièce de théâtre. Ils rêvent d'avoir un cinéma. Ils rêvent de voir un concert. C'est ce que j'ai fait. Ingénieur en génie civil à Mzé, chômeur pour l'instant. La plupart des feuilles de route اللي رانا نشوفوا فيهم كاع يقول لك كي يروح السيستم نخيروا دي ريبريزونطون ولا مجلس تاسيسي وكامل. مي لا كيسيون كي سبوز باغ كال ميكانيزم رايحين نخيروا هاد لي ريبريزونطون تاعنا مام هاد لي نون اللي راهم يبروبوزيو فيهم باغ كال ميكانيزم نخرجوا من الحراك تاعنا من القلب تاعو نخرجوا ممثلين. لا بلوبار اللي نسقسيهم ما عندوش اون ريبونس لهاد لا كيسيون. جامري بيان كاش واحد لهنايا يكون عنده اون ريبونس ولا يعطينا ميكانيزم آلية اللي تسمح لنا باش نخيروا ممثلين للحراك تاعنا باش تكون عندنا فيهم كونفيونس ماشي يمبوزيو علينا ابري راح نلقاو انسداد سياسي فرق سياسي بعد رحيل النظام هذايا. تسمى لازم من دوكا نبدا نوجدوا روحنا نأطروا الحراك ونهيكلوه باش نخرجوا ممثلين. سينو يمبوزيو علينا هما ممثلين من عندهم والنظام يعاود يجدد نفسه كيما صرا في مصر طلعوا لهم السيسي. دونك لازم حنا نهيكلوا الحراك تاعنا وما نخليو لهمش لوكازيون. جامري بيان واحد تكون عنده اون ريبونس هنايا. يكون عنده اون ريبونس باسكو هذا سؤال مهم. Tu as ou pas? Avec la voix. Attends, Amina, on n'entend pas? Descends. Plus fort, Amina. المظاهرات الشعبية في كاع التراث الوطني وخدات الرمزية الأكبر لما لحقت العاصمة والناس مئات الآلاف ظهر بعد الملايين. هذا كان يوم في الأسبوع، لكن في سير أيام الأسبوع لاحظنا بلي لا سوسيتي المجتمع المدني بدا ينظم نفسه. هذا سبقت structuration. كيفاش بدات l'organisation بدات par secteur d'activité، يعني هيئات مهنية، كل هيئة مهنية بدات تروحها صدرت يعني مواثيق، في هذه المواثيق عبرت على إرادتها ولا لي ريفونديكاسيون تاعها. دركا واش راهو صاري في كاع التراث الوطني لو موفمون اسوسياتيف ولا عنده دور كبير، بما انه الناس تعرف الناس في مناطق جغرافيه محدوده. الحوار اللي راهو دركا بلغ عده اسابيع من عمره بدا يخرج دي زانديفيدواليتي، بدا يخرج ناس شخصيات من الحراك الشعبي. لكن لو دونجي دون اون فاز دو ترانزيسيون شنو هو؟ على بها يفو با لي ترو فيت اون بوزون يدير هذاك ولا هذيك. علاش؟ جميع واحد اللي يبرز نفسه في مرحلة انتقالية ياخذ لو ريسك
الاسبوع الاخر nos préoccupations que ولينا très exigeants في التمثيل شكون يمثلنا دركا حتى ولا انا راني بزاف في شبكات التواصل دي فوا يونيفرسيتير ولا شاب هكذا يكون يحضر في حصه تلفزيونيه ويقابل رجل سياسي ولا اخر يشارك في الحوار بما انه ممثل للحراك الشعبي اون سون فيها اون ريتيسونس يحشم يقولها خاطر علاش كاين هذاك لو ريفلكس الجماعي اللي يقول شكون فوضك باش تهضر في اسمي دونك سي ان بو سونسيبل على هذا الشخصيات اللي رايحه تفرض روحها باش تحقق لنا المراد منه حنايا واش حبينا كو لي جون دو سيستيم مش هما اللي يبون بيلوتي لا ترانزيسيون دونك ماذا بينا تنبثق من المجتمع المدني شخصيات هذه الشخصيات دابا لازم تكون قويه في son attachement مع هذا لا ميسيون وتكون l'ambition تاعها محدوده c'est-à-dire que هذه الشخصيات politiquement leur engagement c'est d'assurer cette période de nous offrir un maximum de garanties لينا باش تحبس في الاهداف اللي تحققت من بينها اعاده صياغه الدستور تنظيم النزيه للانتخابات اكسترا ربما 6 شهور ربما 8 شهور ربما عام ونص سيبان كومبيان دو طون سا مي هاد الشخصيات هادو لازم يكونوا اقوياء لدرجه انهم تكون عندهم اون امبيسيون بوليتيك باش يكونوا وهاد الشخصيات ما عندهمش حق باش يكونوا كانديدا لا بريزيدونسيال باردون باش يكونوا باش يكونوا هما رانا متفاهمين عليها جوستومون بصح هذاك باش نلحقوا من الحراك الممثلين كاينه نسباس هذاك كيفاش نلحقوا الاليه اللي تخلينا نخيروا جوستومون انا ما تنبوزيش عليها مسيو ما على باليش فلان ولا فلان بدون ذكر الاسماء انا بدون ذكر الاسماء ما ينبوزيش عليا فلان ولا فلان اللي راهم ينبوزيو فيهم في لي ريزو سوسيو ماذا بيا نخرج من الحراك تاعي للممثلين فهمتيني تما ماشي كاين الحق كي يرحل السيستم ممثلين اللي راهم باينين هذوك هما انا وين على بالي وين بداو يتفاوضوا دوكا مع السيستم ولا كاين إذا كان دركا من الحراك باش يكونوا من بعد دي زاكتور بوليتيك دو لا بري ترانزيسيون انني نشوفها شويه موقع لا سسبيسيون لكن الا يا دي بيرسوناليتي شخصيات اللي نحسوا باللي يكونوا هما محل نقاش الا باش يقودوا هاد لا بيريود ويقودوها بك اون فوي دو روت سامبل يعني بالك تتمحور في 8 نقاط 10 نقاط ماكسيموم ومن بعد واش راح يصرى المظاهرات هادو الحوار الشعبيات هادو اكسيتيرا لامبليكاسيون كي سرا بلو غروند دي ميديا بور امبورتي الحوار الشعبي تاع الدراري في لي بلاطو تيليفزيون فون نوز اكليري فون نو بيرميتر دو كومبروند ويسلطوا النور على شخصيات اللي رايحه تخرج وحدها بلا ما تكون مخططه على ولا سكو بوليتيك بما يخص الدور تاع نقولوا الناس الثقافه باش ما نقولش المثقفين الفنانين لا الناس الثقافه واش عندهم زياده نحط من بيناتهم لي زوتور لي جورناليست اكسيتيرا واش يقدروا يوسعوا يقدروا الدور ديالهم في هاد لا بيريود دو ترانزيسيون مادام هما سي دي انسبيراتور par leur notoriété etc يسلطوا الضوء على الناس اللي ماناش نعرفوهم وهما كانوا في الميدان سواء سياسي يعني دي جون كي اون ان باركور دو ميليتون دون لي بات اللي النظام الراهن اللي ما حبش يروح ما خلاهم في الخفاء خلاهم عرفوا اون سورت كو ما تكونش بيننا وبينهم علاقه هاد الفضاءات هادو elles peuvent servir à orienter l'opinion pas orienter l'opinion au sens من المضمون mais juste orienter الضوء على بعض الشخصيات اللي ربما يكون عندها هي de l'avance parce qu'ils ont des années de parcours militant dans les pattes et ce qu'il nous faut maintenant أنا راني نشوف le salut تاع notre situation c'est une classe politique régénérée نجحت خلق
علاش تخلق من دركا يعني نقطة الصفر تكون الآن؟ ربما الناس اللي عندهم ديجا ان باسي رايحين يخرجوا باسكو خمموا خططوا والدنيا هما كانوا في الميدان وهذاش اللي كان يشوف فيه. فوالا كاينه اون ريبونس. فوالا هو ثاني حبي. Pour parler de solutions opérationnelles à la chose, on pourrait faire une constituante avec un vote, un scrutin